الصين مهم جدا وجودها في مجلس الأمن، لأنها بتعلي هذه القيم داخل أو في إطار مداولة مجلس الأمن، في نقاشات اللي بتتم داخل مجلس الأمن، في مواجهة الدول الأخرى اللي لا تعلي قيمة هذه المبادئ في العلاقات الدولية. ثم إنه الصين بيدافع عن مبدأ مهم جدا، اللي هو ديمقراطية العلاقات الدولية، وليس فرض إرادة القوي على الضعيف، إنما يبقى كل متساوي، ويتم احترام حق كل دولة إنها تعبر عن نفسها، وإنها تدافع عن نفسها وعن قضاياها وعن مصالحها. الحقيقة الصين بتساهم في جهود الدول النامية المختلفة في الحد من الفقر، وفي تحقيق النمو وتحقيق التنمية، إنما أيضا في مساعدتها في الكوارث الطبيعية، أوقات الجفاف، أوقات المجاعة. فالحقيقة الصين يعني بتحتفظ بمكانة متميزة في أوساط الشعوب الدول النامية وحكومات الدول النامية، لأنها الصديق اللي لا يتخلى عن مسؤولياته، بيقف يؤازر أصدقائه حيثما كانوا. مبادرة الحزام والطريق بتوفر شكل آخر للعولمة، شكل آدمي، شكل إنساني، من حيث كل هذا الدعم الذي توفره الصين وغيرها من الدول القادرة. هي أعطت وجه إنساني لظاهرة عولمة مرادة مطلوبة، وبأشكال أخرى، واعتمادا على مفهوم بسيط جدا، إنه تعالى نفتح على بعض، أنت تستفيد وأنا استفيد، أنت تربح وأنا أربح.